ما شاء الله تبارك الله، سيول وسط أملج تدخل البحر. اليوم السبت الموافق 8 من شهر 4 للعام 1443، والبروق ما شاء الله ما تفصل من الغرب ما شاء الله تبارك الله. سيول قوية على أملج، اللهم لك الحمد ما شاء الله تبارك الله. تصوير أخوكم خاوي الشباك عز وجل.